ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانه وتعالى عما يشركون. بسم الله والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا
ما شاء فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح.
صدق الله.